عليكم أعزائي المتابعين. اليوم راح نعمل شاورما الدجاج. أنا جبت كيلو دجاج صدورة، فرمته شرايح هيك. طبعا بعد ما بتغسليه منيح تفرميه بهذا الشكل. كيلو بكفي لعائلة 4 أشخاص وكتير. وعندي مجموعة توابل راح نقولهم سوا. هون عندي بهارات مشكلة، فلفل، زنجبيل، كاري، وهون بهارات الشاورما. وعندي معلقة كبيرة بهارات الماجي، معلقة دبس البندورة، وهون معلقة كبيرة كمان توم مهروس، معلقة لبن. وبناخد ليمون للنكهة، نص من كاسة زيت. وهلأ بنبلش نفضيهم ونعمل التبلية. أول شي رح ناخد كاسة الزيت، ممكن اعتاز شوية مي. رح احط اول شي التوابل كلها، وهي بهارات الشاورما. دبس البندورة بيعطيها لون وقت التحمير. والثوم فيك تستبدليه تحطي توم بودر، معلقة لبن. بقي أهم مكون ما جبته لسه رح أجيبه، الخل. هلأ جبنا خل أبيض، كاسة مي، حرك المزيج. وهذا الليمون للنكهة. خلطناهم منيح رح نجيب صدور الدجاج ونحطه فوق الخليط. وإذا نقعتيه قبل يوم بكون أحسن. طبعا في ناس تنقعه من المساء بالليل لتاني يوم، فيك تنقعي 4 ساعات بكفيه. والمستعجل بيعملوه بسرعة ما بيقول شي، بس لما بننقعه بيشرب الطعمة وبيطلع أطيب. والدجاج بياخد من الخل بخليه يستوي بسرعة. وبنشوفكم المرحلة الثانية. مرحلة قلي الشيش بعد ما انتقع، حطينا بالبراد لحتى انتقع. بعدين هلا نبلش نحط القلاية، نجيب سمنة، وناخد شوية زيت القلي. هلا حمية السمنة معنا، بنبلش ننزل عليها الشاورما. ونحطهم كلهم نعملهم قطعتين. نعطيهم تقميرة هون شوي نص سوية، وبعدين نحطهم بالفرن لحتى ياخدوا التقميرة الأخيرة. ونستنى شوية الآخر ونقلبهم. هلا هيك قربوا يستووا، رح تنشف ميتهم، ففي باقي شوي. نستنى عليهم شوية الآخر، نضلنا عم نقلب هيك. بس لقينا راحت هاي المي بننقلهم على صينية الفرن. وهلا استووا، نشفت ميتهم. شوف كيف السمنة والزيت. بس رح نشيل هدول هيك نحطهم بالصينية عشان نعطيهم آخر وجه بالفرن. ونكمل بقية التمرين معنا، نقليها مثل هالشكل. وهلا هاي الوجه الثاني استوى نشف، رح نحطه بالصينية وبعدين على الفرن فورا. في الغاز نجيب الصينية، نحطه هني والزيتات والسمنات. الريحة بتشهي عن جد.
ولا يشتروا سندويش من برا. انا بحب اعمل لهم كل شيء بالبيت اطيب من الجاهز. وهي الصينيه جاهزه، هلا بدنا نحطها بالفرن بس نعطيها وجه، نأمرها. انا شغلت الشوايه من فوق بس. الصينيه استوت مزبوط، أمرت. رح نطفي الغاز عشان ما انساه. شلون استوي. وهي الصينيه تمام. هلا بدنا نبلش نعمل سندويش شاورما. بدنا سخانة حميتها، جهزتها حامي، شوية زيت لدهن السخانة، مايونيز، عنا هون دبس الرمان اللي بيحب، بس تعطيها كتير طعمة طيبة. وهيدا الخبز العربي وشوية مخلل. رح ناخد الخبز. أول شي بناخد شوية مايونيز، رح أدهن هاي شاتحنا شوي بس. وناخد شوية خيار. في ناس بتحب بندورة وخس، أنا ما بحب، بحسها تعطيها شوية زناخة. شوية شيش شاورما بس هيك. نلفه ونحطها. هلا حنشوف استوت، أمروا مزبوط، طلعون. هاي نص شوية اللحم. نجيب سكين نحطها عشان مرحلة التقديم. كتير سخنين. جهزنا السندويشات، صاروا جاهزين للأكل. وحطيناهم بطبق تزيين، شوية مخلل مع شوية بندورة، خيار، بقدونس، ليمون، وإذا بتحبوا تضيفوا عليهم لسه دبس رمان. وإن شاء الله تعجبكم طريقتنا. صحتين ومية هنا. لا تنسونا باللايك والشير، دعموا قناتنا، وصحة ومية هنا.